عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بيا sur يوتيوب encore une fois بعد غبره طويله، ولكن الظروف كانوا اكثر مني، دونك نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو سبيسيال ان شاء الله غير الثياب. اليوم غادي ننزل لكم واحد لا فاصون ديال الثياب اللي هي ولاو كيديروها بزاف سورتو pour la maman ou pour les femmes qui travaillent. Donc c'est une façon اللي كنحيدوا بها الستريس ديال الثياب ديال كل نهار. qu'est-ce que je vais préparer à manger, واش عندي هاد les ingrédients اولا ما عنديش. Du coup اليوم الفيديو غادي يكون سبيسيال batch cooking. Je sais pas est-ce que vous avez une idée est-ce que c'est ou pas. Alors هاد le batch cooking كنوجدوا les repas ديالنا à l'avance, genre كناخذوا un jour par semaine كنوجدوا فيه الريبا ديالنا كاملين على حساب كل واحد وكيفاش سون بروغرام ديال الماكله. كاين اللي كياخذ ان ريبا بار جور، كاين اللي كياخذ دو. انا بوغ موا غادي نوجد ان سول ريبا، يعني كندير ان سول ريبا بار جور اللي هو ان بلا برينسيبال، وغادي نوجد بور توت لا سيمين هكا. المهم ما نحسبوش لو ويكاند او لا ديمونش ولا، وكناخذوا ان جور بار سيمين كنطيبوا فيه. كنحاولوا بحال نديروا اوبجيكتيف ديال 2 3 اور ماكسيموم ونصاوبوا فيه الريبا ديال السيمانه كلها. الريبا كنحطوهم في دي بواط هرميتيك اون سوفيد، يعني اللي ما كيتصرى لهم حتى شي حاجه. كي سا غارد لي زاليمون بلي نوتريمون ديالهم لي فيتامين ديالهم اي تو، يعني واخا كيبقاو في الثلاجه بوندون اون سيمين. انا غادي نصاوب على حساب 5 ولا 6 ديال لي ريبا. فوالا دونك اليوم شنو غندير؟ بحال غادي نحاول ندير دي سوب حريره بوغ هاد لا سيمين، ونزيد معاهم ان بلا داكوغ. سورتو مع دابا شويه بدا البرد هذا سا دونون في اننا ناكلو اون سوب في الاول، دي سالاد عاوتاني دي زونطري بحال. فوالا خليكم معايا في لا فيديو. On va commencer du coup par la soupe marocaine liée à l'harira. Donc dans un premier temps, كنديروا الحريره en 3 étapes. D'abord كنخلطوا la maïzena ou la farine. Donc j'opte pour la maïzena avec la tomate concentrée, الربيع والماء. Donc كنطحن هذاك الشيء وكنديروا دو كوتي. وابري كندوز la deuxième étape اللي هي كنطحن فيها البصله ولي طوماط الربيع وكنزيد الماء. يعني pour le main, n'hésitez pas à autant que vous voulez, parce que le harira elle est bien riche. Donc غادي تحتاجنا الماء surtout الا كنا كنديروا اللحم ديال البقري. Donc il demande plus de temps في الطياب. Voilà, après à chaque fois كنشوفوا la cuisson ديال اللحم. Donc انا pour les détails ديال la recette او les étapes كاملين غادي نحطهم لكم en barre d'infos. فوالا دونك كنطيبوا اللحم. لي بواشيش الا كنتو كديروهم مرطبين بيان سور غادي ديروهم مع اللحم في الاول. الا ما كنتوش كديروهم مرطبين ديال لو بو كنخليهم اخر حاجه نديروها في ليطاب ديال الجلبان والشوربه. فوالا لا ريسيت الي فريمون توب، ما كتاخذش منا الوقت بزاف و فريمون كيف قلت لكم اون 3 ايتاب. الحريره ديالنا كتكون واجده و الي سوبر بون. غير شنو نزيتي با انكم تزيدوا الماء، يعني او فينال il faut vraiment avoir un bol bien rempli d'eau ou la de soupe. Vraiment un gain de temps avec le Thermomix pour préparer hakel harira ou là ce genre de soupe. Vraiment un gain de temps. N'hésitez pas à تذوقوا واش elle est bien في niveau ديال le sel. يعني كيبقى لكم نتوما le choix شحال كديروا la quantité ديال le sel. كاين كيبغى moins salé، كاين يبغاها plus salé. دونك انا المهم en tout cas انا لا ريسيت غادي نكتبها لكم في صندوق الوصف. ابري الحريره دونك انا هنا في لا فيديو كيف كتشوفوا الحريره اللي باغ ايتاب. مي انا هذاك لو طون اللي راني كنوجد الحريره كنطيبها كندير en même temps واحد اون ريسيت اخرى اللي هي دابا غادي تدوز. دونك نحاولوا ما نضيعوش الوقت. قلت لكم لو بوت ديال هذا لو باتش كوكين وهو ما نضيعوش الوقت، يعني اون 2 3 اور نكونوا كملنا كلشي لي ريبا ديالنا. دونك انا هذاك الوقت اللي كانت كطيب الحريره انا كنت كنصاوب المريقه ديالي. دونك انا درت واحد المريقه خفيفه ديال كاين اللي كيقولها الكونيه، كاين اللي يقول له القنيه. دونك المهم لو لابان
هنا شحرت مزيان اللحمه في شويه ديال الزيت. وهذا غوسيت اللي سوبر فاسيل دايوغ. لو لابان دغيا كيطيب يعني ما كيتعطلش بزاف لا كويسون. دونك انا هنا كنحمرو مزيان كندير له تحميره زوينه باش لا كولور ديالو كتجي زوينه في الماكله ولا في الحطه. الوغ كل واحد وسا فاسون. انا هنايا بدلت هذه المره الطريقه دونك زدت فيه شويه البصله درت شويه ورقه سيدنا موسى معلقه صغيره ديال السكينجبير وغير راس تاع معلقه تاع ديال الفلفله كحله والملحه وصافي كندير الماء صافي كنديرو يطيب. اون فوا صافي كيدخلوا الطياب مزيان صافي كيطيب كندير لي شامبينيون على لا فان وكنزيد له غير واحد 5 دقائق صافي غير باش هذوك لي شامبينيون كيدخل لهم لو غو. دونك انا هنا جي اوبتي بور دي شامبينيون ديال كونسيرف واخا شوي با ترو فان بهاد لي شامبينيون مي هكا في المريقه كيجيو حسن من لي شامبينيون فري باسكو ما كيكحلولناش المرقه ديالنا. الا درنا لي شامبينيون فري المرقه ديالنا كتولي عندها اون كولور ان بتي بو بلو فونسي اي سي با بو افوار مي كيبقى لكم ان شوا سوا ديروها سوا ما ديروهاش. فوالا دونك شاك بلا كنطيبو كنديرو في لي بواط ديالي وكنخليه غير كيبردو شي شويه وصافي كنسد عليهم ابري. دونك انا هنايا جي اوبتي بور دي ريسيت اللي هما ساهلين ودغيا كيتوجدوا. دونك هنا بوغ هاد لو بلا ديال لو لابان نقدروا ناكلوها افيك دو ري اولا تاكلوه بان مورسو دو بان افو دو فوار. اي لا هنايا بوندون كو الحريره ديالي اوسي راه كطيب دزت ان اوتر بلا ديال لو سومون على كريم. هنا نورمالمون هاد لي مورسو دو سومون ما كنحيدولهمش لا بو باسكو لو سومون il est très très fragile مي هنا انا حيدته باسكو سي ان بلا اللي غنديرو في دي بواط اي سي بلو براتيك بور موا انه ما يكونش عندي بلا بو ديالو ماشي بحال اللي كنحطو سور بلاص مي كنبغي نحط هاد لو بلا سور بلاص يتكال كنخليه بلا بو ديالو باسكو سي فراجيل. دونك جو باس لي مورسو دو سومون ان بو دويل دوليف غير كيدخلوا شي شويه ديال الطيب كنحيدهم كندير لي بوارو لا طوماط ان بو دويل دوليف تومه شويه ديال البوافغ والمليحه سي تو. الا شفتو في الطيب ديالي ما كنكثرش بزاف ديال لي زيبيس pour garder les aliments هكاك بداك لو غو ديالهم والنسمه ديالهم. الوغ ابري اون فوا كيدخل الطياب هذوك لي بوارو كنزيد لي زيبينار وكنزيد لا كريم فريش. هنا كناخذ اون كريم فريش ماغر اون ماتيير غراس هنا عندي 7% دو ماتيير غراس مي تقدروا ديروا موان. وكنزيد لو فروماج وكنرد هذوك لي مورسو دو سومون ديالي حتى هما نردهم يطيبوا وكنزيد سوا بغيت دي زيبيس ابري او لا كيبقى لكم الاختيار. انا هنا درت لو رومارين وزدت اون برانش ديال الكورياندر صافي كندير لو بلا ديالي عاوتاني في لابواط هرميتيك وكنديرو حتى النهار اللي غادي نبغي ناكلو. Alors pour le fromage الا سولتوني عليه سي دو بارميزان هو اللي درتو في لا كريم ديالي. Et ensuite je vais passer هنايا كانت صافي الحريره ديالي وجدات هنايا دزت le plat ديال chili con carne. هاد لا recette elle est super facile surtout dans le thermomix après تقدروا طيبوها في الطنجره ديالكم اولا في لا كوكوت يا aucun souci. دونك كناخذ هنايا نص فلفله حمراء نص فلفله خضراء ثومه وشويه ديال الربيع جو ميكس وكنزيد لا فيوند هاشي كنزيد لي زيبيس ان بو دويل دوليف. دونك لي زيبيس هنا كانوا عندي ديجا بريت ديال شيلي كون كارني مي غادي نعطيكم في لا بار دانفو كلشي لي ديتاي ديال لا ريسيت. و ابري اون فوا الكفته كيدخل الطياب كنزيد عليها لا صوص طوماط. دونك نورمالمون هي في لا ريسيت كنديروا غير واحد 4 طوماط في هاد لا كونتيتي مي انا جو فولي ان بو بلوس دو صوص دونك زدت ان كولي دو طوماط صافي كنديروها الطيب و à la fin كنزيدوا لي هاريكو روج وكنزيدوا لو مايز. دونك بور لي هاريكو سي سوا كتكونوا مرطبينهم على لافونس اولا كديروا ديال لو بو. انا سانسيرمون كندير ديال لو بو باسكو كيعجبوني فيهم ان غو زوين غير شنو كنغسلهم افون كنشفهم شي شويه صافي وكنديرهم. لا ريسيت اي سوبر فاسيل ما كتاخذش منا كاع الوقت بزاف اون ديزان دو مينوت و لو بلا ديالنا الى بري. دونك سوا كناكلوه بحال هكا سوا كناكلوه في لو بان بيتا باسكو سي ان بلا مكسيكان دونك كياكلوه في لو بان بيتا ou là carrément avec une petite quantité de riz. Voilà, après encore une fois je passe à la soupe de courgettes et kiri. La recette elle est super facile et elle est super bonne. Les enfants vraiment ils adorent la soupe. Alors كناخذ la courgette كندير فيها غير رشه ديال الفلفله كحله رشه ديال الملحه
vraiment un tout petit peu غير باش يدخل هذاك الملح باسكو لا كوجيت شويه بسله صافي كنطحنوا داك لا كونتيتي اللي عندنا ديال لا كورجيت دونك انا كندير فيها شويه ديال الحليب وفرomage et c'est bon elle est prête ou après on peut pas appeler ça زعلوك mais bon on peut dire زعلوك d'aubergine مع الفلفله alors هنايا خديت نص فلفله خضراء نص فلفله حمراء دونك لو ريست لي ديال شيلي كون كارني ان بوكي d'herbe والثومه دونك جي ميكسي هاد لي انغريديون كنزيد عليهم لا طوماط je mixe encore une fois je racle les bords à chaque fois et كنزيد enfin les aubergines ou les épices pour les épices يلا شويه ديال الكمون فلفله كحله ملحه et un peu de paprika l'huile d'olive ça fait où je mets à cuire donc pour la cuisson il est la texture يمكن تجيكم un peu bizarre parce que les enfants ils ont un peu de difficulté باش ياكلوا هكاك les morceaux ديال l'aubergine ce qui fait كنزيد له شويه ديال الطياب en plus باش كيقدروا ياكلوه باش يجيهم la texture شويه fluide voilà après تقدروا تنقصوا le temps de cuisson voilà il est prêt après كيشد راسو ما كيبقاش كاع بحال هكاك فريمون كيشد راسو كيولي يعني سهل باش كيتكل على فورشات et enfin des légumes donc هنايا اختاريت des légumes que j'ai sauté dans l'huile d'olive un peu de sel un peu de thome en poudre شويه ديال الفلفله كحله دونك كندير فريمون اون بون كونتيتي ديال لي ليغوم علاش باسكو غادي نحتاجهم في كل حاجه درت دي بات كندير فيهم لي ليغوم درت اون بيتزا بوندون لا سيمين درت فيها دي ليغوم اوسي les pâtes pizza et c'était quoi encore parce que هاد le plat هذا ديال لي ليغوم خدمت به 3 fois Du coup, خديت une boîte à 4 درت فيها les légumes كيف ما كتشوفوا وكيجيو بنان وما كنكثرشهم les épices بزاف و aussi le poulet le blanc de poulet تا هو درت معاه شويه les herbes de Provence شويه ديال l'ail en poudre et c'est bon كندير داكشي في les boîtes وكنحتاجو plusieurs fois voilà donc pour les plats ديالنا soit ديال saumon ولا chili con carne او لا هاد لو بلا هذا ديال لي légumes donc soit كناكلوهم مع دي بات soit كناكلوهم مع لو ري يعني à vous de voir غير شنو انا لي بات لو ري ما طيبتهمش حتى لو جور اللي غادي نبغي ناكل كيبقى لي غير لي بات و لو ري sinon tous les plats كيكونوا واجدين كيف ما شفتوا vraiment un gain de temps incroyable كتلقاو راسكم موجدين لو بلا ما كتبرزطوش ما كتربجوش الكوزينه يعني ابين غادي طيبوا سوا لي بلا سوا لو ري سوا لي بات ميم هادو تقدروا ديروهم وديروهم دي بواط هرميتيك ما كيوقع اوكان بروبليم فوالا كيف ما كتشوفوا هنا لي بلا ديالي et voilà je suis satisfaite بهاد لو باتش كوكين parce qu'il m'a permis انني ندير بزاف ديال الحوايج pendant la semaine et n'hésitez pas انكم تجربوه Et enfin, à côté, des salades. Donc, j'ai pris la laitue, la tomate cerise, les carottes, les radis. كل شيء هادشي هذا غسلته ودرته في دي ساشي بحال هكا. إلا كنتو باغيين لا ريفيرونس ديال هاد لي ساشي غادي نديرهم لكم اون بار دانفو اوسي الا قدرت نكوبيي لو لين ديالهم. دونك كنغسل كلشي لي ليغوم ديالي كنشفهم وكنديرهم في لي ساشي كتجيني سهله انني جو بريبار اون سالاد à la vite fait pour accompagner les plats ديالي. Et enfin, je vais vous partager ma recette de 4 quarts. Normalement, je l'ai déjà partagée sur Instagram, mais je vais la repartager encore aujourd'hui. En forme de muffin. Vraiment زوينه حتى les enfants عجبتهم بزاف ودرتها بزاف ديال لي غو غير شنو ما درتش هاد المره لو كور غارني درت سوا دي فروي ولا دي شوكولا من الفوق. La recette elle est là, je vais encore la copier en barre d'infos باش تجيكم plus pratique. Et voilà, n'hésitez pas à nous des commentaires ou تقولي لي كيفاش جاتكم la vidéo ou إلا جربتوا هاد la façon هادي ديال le programme ديال la semaine n'hésitez pas à ديروا لي des retours ou تابوناو في la page ديالي.
نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. انا سكو جو فو غارونتي انها هاد لا فاصون فريمون الى تري تري براتيك. فريمون جربوها غادي تحسوا واحد لو ستريس تحيد لكم، واحد لو كاستيت ديال شنو غادي نوجد شنو غندير للماكله وهذا. يعني كتلقاو فريمون لي غوبا ديالكم موجودين، ويقدر بحال واخا انا دايره ان بروغرام ديال الغدا جو في مونجي ان تيل غوبا ما جوج خاطر ناخذ ان اوت غوبا وهو اللي غناكلو هذاك لو جور هذاك. مي ليسونسيال انه خصنا الماكله نحاولوا نديروها في دي بواط هرميتيك مزيانين باش كيتكونسيرفاو لو بلو لونطون بوسيبل. يلا نيزيتي با انكم تبارطاجيو لا فيديو وتدعموني وكتبوا لي دي كومونتير وسويفي موا سور انستغرام باسكو زعما كنكون بلو بريزونت. يلا نهاركم مبروك، ا تري بيانتو ان شاء الله.